ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله ولم يحصل له إلا ضد مقصوده واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا وقعد نادما على فعله مذموما مدحورا على شركه مخذولا لا ناصر له ولا ولي. قال سبحانه لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. قال شيخ الإسلام رحمه الله ما رجا أحد مخلوقا أو توكل عليه إلا خاب ظنه فيه وحاله كمن سقط من السماء فتخطفه الطير فتقطعه أو تهوي به الريح في مكان بعيد مهلك. قال تعالى ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. وإذا حضر المشركين الأجل وسألتهم الملائكة أينما تعبدون من دون الله قالوا ضلوا عنا أي ذهبوا عنا فلا نرجو نفعهم ولا خيرهم. وإذا قامت القيامة يجمع الله الناس فيقول من كان يعبد شيئا فليتبعه فيتبع من كان يعبد الشمس الشمس ويتبع من كان يعبد القمر القمر ويتبع من كان يعبد الطواغيت الطواغيت. متفق عليه. وتنقلب المودة بين العابد والمعبود من دون الله إلى عداوة. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وتتبرأ المعبودات من عابديها إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ويتبرأ منهم الشيطان الذي أمرهم بالشرك وزينه لهم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. وإذا وقفوا على النار أعادوا الندامة ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. وبعد أيها المسلمون فجناب الألوهية متين لو ادعاه ملك ولن يكون فجزاؤه جهنم. قال سبحانه ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم ومن أشرك ولو كان نبيا ولم يكن حبط عمله. قال جل شأنه ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. ورسل الله لم يأمروا أحدا بعبادتهم أو عبادة غيرهم من دون الله. قال عز وجل ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله. ومن عبد غير الله أو عبد وهو راض أو دعا الناس لعبادة نفسه فقد توعده الله بجهنم. قال تعالى إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. وعبادة غير الله مبنية على الجهل. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. ولا برهان لهم على عبادتهم مع الله غيره. قال سبحانه وما لهم به من علم وإنما هو التقليد.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. وليقينهم ببطلان عبادتهم إذا ألمت بهم الخطوب لجأوا إلى الله وحده، فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. والمؤمن يدعو ربه في السراء والضراء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أيها المسلمون، العبادة حق خالص لله وحده، لا تصرف لمخلوق وإن عظمت خلقته. قال تعالى: لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. ولا يملك أحد النفع ودفع الضر ولو علت عند الله منزلته. قال الله لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم: قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. والعاقل لا يدعو مخلوقا مثله. قال عز وجل: إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. والله وحده هو من يجيب الدعاء ويكشف البلاء ويحقق الأماني، له دعوة الحق، والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على نبيه، فقال في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون: أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، واجعل ديارهم ديار أمن وأمان، واصرف عنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفق إمامنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى، وانفع اللهم بهما الإسلام والمسلمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.